لا سيدي. اشنو كتطلب؟ كنطلبوا terrain. ماشي مشكل. عيينا أستاذ، والله إلا عيينا سيدي. ما عندناش terrain في هاد الأرض. ملاعب القرب. و terrain ديال 11 الفراقي تيمارسوا في العصر. حيت ما تصيبوش فين نستقبلونا، عندنا جوج ديال الفراقي ولا مع ثلاثة، ما تصيبوش فين نستقبلونا، كيمشيو لبلايص اخرى كاين البعد ديال المسافة، والشباب ديالنا عندنا دراري صغار ديال الملاعب. انتم شوف، انتم راه الشباب خصكم تفهموا، وحنا غادي نديروا واحد المجهود خارق. هنا في سيدي جابر كلها منطقة سقويه، والمنطقة السقويه اذا كتعرفوا راه عندها محكوم عليها الظاهر، ممنوع دير شي حاجة فيها الا بواحد العدد الاجراءات، ووزارة الفلاحة كترفض. ياك؟ قاطعين هذا الشيء. راه حاولنا واحد العدد الامور في مناطق اخرى، حتى المستشفيات كيقول لك كارفور. اي لا، غير تنقول لك دابا هذا الشيء، ولكن انا كنوعدكم باللي راه الفلوس كاينين. دابا انا الفلوس عارف كاينين. ان المشكل صعب، حنا بغينا حل المشكل. سعادة الوالي، سعادة الوالي، احتراماتي لك، حنا بغينا، انا عارفين المشكل شنو هو، هو عارفين. وعاء عقار. مزيان. حنا تنلتمسوا منكم وتنشدوا ياك باش تصيبي لنا حل، حيت عندنا جوج فراقي عندهم 8 الفئات، فرقه كتمارس في القسم الممتاز وعندهم فرق ديال الشبان ديالهم، كاينه فرقه كتمارس troisième série القسم الشرفي الثالث، عندهم اربعة les catégories: minimes، cadets، juniors، seniors. هادو سعادة الوالي، واسمح لي لا غنعطيك شي، هادو فراقي كيتعذبوا من ناحية اولا الفرقة ديال ال troisième série كتعذب l'entraînement كل نهار، terrain ولا الغبرة تدير عندنا الضبابه. انا بعدا تنهضر على راسي بحكم التجربة، كنتعذب، انا مدرب ديال الفئات في مدرب. كنتعذبوا من ناحية الغبرة، كنقيسوا السكينة بين ال synthétique. الفرقة ديال القسم الممتاز ما بقيناش كنشوفوها، لا تداريب لا لقاء لا ماتش. اش غدير دابا؟ غادي تمشي عند الدراري تقول له راه الطلب ديالكم ان شاء الله غادي تاخذ. صافي السيد الوالي، عندنا واحد ال terrain كانوا مخصصين العمران لل terrain، الا انه بالعملية ديال التسليم لينا قال لك ودي نبيعوا لكم، عطونا واحد المبلغ اللي هو كبير، قال لك 700 مليون، الجامعة ما عندها حتى حاجة. اولا عندنا ال terrain كاينه في العمران اللي كانوا خصوه في هذه الاطار واحد الجزء ديال النجاح. نجح، كاين terrain. كاين terrain ومشينا لعندهم. كاينين عده واخا الا سمحتي كاينين عده مجالات خضراء ياك ما مستافدينش منها، إلا كاين حدائق ما مستافدينش منها. الا سمحتي، المجالات الخضراء محكومة بال plan d'aménagement، ما يمكن ليناش. الا سمحتي دابا خلونا عافاكم، دابا حنا راه حنا معاكم وراه حنا سي عبد الرحمن خلينا في 4 سنين دابا. لا، ما عنديش حلول السي عبد الرحمن. ما عندكش حلول السي عبد الرحمن، خلينا في 4 سنين دابا حنا تنتسناو، كل مرة كنجيو كندقوا الباب. دابا خلينا ندقوا الباب ديال السيد الوالي. دابا خصني انا نوضح. مشكل العمران غادي نوضح. دابا مشكل العمران غادي نحلو، تجزئه النجاح مزيانه لكم. ما خداماش في terrain 11 11. غير ملعب ديال القرب. هذيك غتكون غير ملاعب. غادي نبداو ملاعب ديال القرب القرب. اللي الفلوس ديالهم موجودين. دابا ملاعب القرب الفلوس ديالهم موجودين، بدنا نمشيو لهذا الاخر. ها هو السيد رئيس المجلس الاقليمي هو حضر معنا، راه وجد الفلوس، غادي نمشيو نديروا هذا ملاعب القرب هنا بعدا في التجزئة. ممكن تستافد من l'entraînement. أي. donc تستافد هذه في انتظار باش نشوفوا نديروا واحد الملعب اللي هو على زعما في المواصفات. كاين عندنا ارض سلاليه حتى هي محاديه للطريق مزيانه، استدعينا انا والسيد القائد. هو irrigué. لا لا، هي داخله في ال périmètre، هي ديال السلاليه. داخله، ولكن راه عطاونا الجماعة السورية، عطونا الموافقه، راه درنا ملعب فولاد سيمونه، وراه كاين دابا ملعب فولاد سيمونه، دابا كاينه ارض اخرى. انا دابا تندقوا الباب. انا المشاكل ديال العقار انا غادي نحلو. الله يرحمك الوالي، اسمع لينا. يلا، تبارك الله عليك.